السلام عليكم البنات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير وبالصحه والسلامة، ومبروك العواشر، تعيدوا وتعاودوا بالصحة والسلامة يا ربي. نهار جديد، فيديو جديد. كما كتشوفوا معايا شكيلات غزالين رائعين البنات. كما كتشوفوا نبداو على بركة الله، بسم الله. عندي هنايا جوج كيسان تاع العنبه تاع الزيت نباتي، عندي جوج كيسان ديال السكر خشن، عندي بك ربعه تاع الزبدة نباتيه البونه اللذة البنات، انا كنخدم باللذه. عندي ديك جوج كيسان السنيده زدتهم عليها، درت قبيصه نتاع الملح. هاد العجينة البنات غادي ندير منها جوج شكيلات، غندير شكيل ديال القهوة وشكيل ديال هكا بالبوق. كما كتشوفوا معايا غادي نخلط هاد المقادير ديال السنيده مع الزبدة حتى نخلطهم مزيان. غندير عليهم الزيت ونولي نخلط حتى كتولي كريمة البنات. عاد غنزيد عليها معلقه القهوة وغنزيد عليها واحد جوج ديال les sachets ديال ال flan كما كتشوفوا معايا ديال الكاكاو، ونزيد عليها واحد جوج معالق نتاع الكاكاو نيت حتى كتعطيني اللون كحل البنات. كما كتشوفوا معايا درت جوج كيسان السكر خشن، غنزيد جوج كيسان ديال الزيت نباتيه ديال العنبه البنات، مع ربعه نتاع الزبدة، مع قبيصه نتاع الملح. غادي نخلط ديك الزبدة وديك الزيت حتى كتولي لي كريمة البنات، كتولي بحال الكريمة دايرة، كتخلط مزيان كتخدم كما كتشوفوا معايا. غنخدمها مزيان البنات، خاصها تخدم مزيان، ولا ما خدمتوهاش هكايا ديروها في الخلاط حتى تخلط لكم مزيان تولي كريمة، عاد زيدوا عليها بقاو تضيفوا الطحين. كما كتشوفوا معايا البنات خلطتها ولات بحال الكريمة. غادي نزيد داك الجوج ديال les sachets ال flan تاع الشكلاط، غادي ندير واحد شوية نكهة ديال الليمون. عندي اللي ما عندوش نكهة ديال الليمون يدير القشور ولا دير غير ال vanille. اما ال flan راه كيعطيها واحد الهشاشه البنات، كتجي الحلوة هشيشه ورطبه بزاف كتجي. انا كتعجبني الليمون، كتعجبني نكهة الليمون، باش انا درت نكهة الليمون. غادي نزيد واحد المعلقة القهوة سريعة الذوبان، حتى هي كتعطيها حتى هي القهوة كتجي مع الشكلاط، كتجي مع ال flan، هي كتعطي واحد النكهة غزاله. غندير معلقه صغيرة البنات هي اللي غادي ندير، وغادي نخلط وغادي نبقى نضيف الطحين بشوية بشوية البنات. غادي ندير نص معلقه نتاع الخميره، ما غنديرش الخميره بزاف كاملة، غندير غير تقريبا النص ديالها هي اللي غندير. دابا غنزيد داك الكاكاو، غنزيد واحد يكون جوج معالق كبار هكاك ديال الكاكاو. راني درت وما جاتش العجينة كما اللون اللي بغيت، غادي نزيد الكاكاو نزيد جوج معالق اخرين ديال الكاكاو حتى كتعطيني اللون اللي بغيت. غادي نبقى نضيف الدقيق شوية بشوية البنات، طحين الحلوة اللي عندي فايت مغربل، راه غير نص الخماره البنات، هذاك راه ماشي خمارة كاملة، درت غير النص. غادي نستمر على هادشي حتى نجمع العجينة ديالي كاملة البنات. راه ما هزاتليش كيلو ديال الدقيق، كيلو الدقيق راه بقات منه يكون ربعه ديال الدقيق اللي بقات. كما عارفيني بيد كنخلط بيد وكنخوي بيد الدقيق، درتو غير كنخوي باليد الاخرى كيجي شوية معذب. ها نتوما العجينة ديالي كتشوفوا كيما كي جات، غير تبدا تجمع لكم في يديكم صافي راه هي هذيك القوام ديالها هو هذاك. ما تقصحوهاش بزاف باش تجيكم زوينة، باش تجي العجينة تجي الحلوة رطبه، تجي شيشة. لا تقلتوها بزاف الدقيق راه ما كتجيش زوينة. غادي نقسمهم على جوج، وحده غنديرها بالبوق وحده غنديرها على شكل القهوة البنات، اللي كيعطيها واحد الشكل رائع ديال القهوة. غادي نبدا نشكل كويرات صغيورين هكا، نديرهم طويولين شوية على شكل القهوة، وغادي ندير فيهم تقيبه في الوسط. غادي نشد من راس المعلقة وغنفلحهم في الوسط. غادي نستمر على الطريقة هذه حتى كنسالي الكمية اللي عندي كاملة. وفران البنات انا كنشعلو من الفوق ومن التحت. كتكون العافية ناقصه كي الفوق كي لتحت، كتكون ما مجهداش بزاف باش كتجي الحلوة كطيب على خاطرها، ما كتجيش مخطوفه وما كتجيش قاصحة، باش كتجي هي هذيك حتى كتسخنوا الفران عاد كديروا الحلوة في الفران. حلوة اقتصادية ما فيها لا مقادير بزاف لا والو، اقتصادية بزاف البنات. هانتوما كما كتشوفوا معايا كنشد راس المعلقة كندير لها فتحه في الشقة في الوسط، كتجي بحال الشكيل ديال القهوة اللي كيعطيها واحد المنظر غزال البنات، كتجي رائعة، كيجي شكيل غزال. بنادم يبدل شوية، ينوع شوية، بدل شي شوية ديال الديكور، اي رشمه بغيتو ديروها كديروها. انا درت هاد الشكل، نتوما يمكن لكم لا بغيتو ديروا شكيل واحد اخر ديروه. يمكن لكم هاد العجينة هادي تقسموها على جوج على ثلاثة، يمكن لكم ديروا النص بيض ما تزيدوش معاه كاع الكاكاو، ما تزيدوش معاه ال flan، ديروه بلا هاد النكهات هادو، ديروه ابيض. انا درت الشكلاط لكل شيء. بعد ما ساليت البنات اللاطه ديالي غندخلها للفران وغادي نكمل تشكيل الحلوة اللي بقات ليا. بعد البنات ما كملت نص الحلوة اللي كان عندي ديال شي، دابا غندير ديال البوق. انا درت هذا البوق هذا ما عجبنيش، جات الحلوة ديالو ما زويناش. عندي البوق ديال ال poche ديال الكريمة البنات، هو باش غادي ندير الحلوة، غادي يعطيني واحد الشكل زوين وغادي يجي رائع، واخا صغير شوية عجبني معليش. كيعطي الورده كيعطيها مشوكه بزاف، كتجي زوينة البنات، كيعطيها واحد الشكل غزال هذا البيق هذا، واخا شي شوية كيعذب معليش. غادي نستمر على الطريقة هذه تنكمل لاطه ديالي كاملة وندخلها للفران حتى هي نفس الطياب اللي طيبت القهوة غنطيب هذه. النص الاخر البنات بعد ما كنت كنشكل العجينة الاخرى، الاخر درت ليه المي بلاستيك غذائي باش يتغطى باش ما تنشفناش العجينة. شكيل كتنوعوا الشكيلات ديالكم اقتصاديا بلا ما يبقى يتكلف وياخذ سلعه غالية وياخذ بزاف الحوايج غاليين. هذه ديال الزبدة البنات راه كتعطي شكيلات بزاف، اي نوع بغيتي اي شكيل بغيتي ديريه كتنكيه باش ما بغيتي وكديري شكيل اللي عجبك. هانتوما البنات كما كتشوفوا كيعطي داك الشكل ديال الورده غزال. قصدي اللاطه الاولى ساليتها حتى هي نفس الشكل درت لها البنات. هانتوما كما كتشوفوا من بعد ما طيبتهم شوفوا شكل القهوة كي جا. بغيتو تخليوه هكا كتخليوه. انا البنات غادي نديرو في الشكلاط، غادي ندير دايرة الشكلاط في حمام مريم لوماري، وغادي نبقى نغمس فيه داك القهوة ديالنا. كنوريكم كي كتجي القوام ديالها، راه كيجي رائع، كتفرتت في يديك البنات، الا ما حاولتوش عليها كتفرت في يديكم كما كتشوفوا معايا. غادي نستمر على الطريقة هذه. دايرة واحد بلاستيك غذائي على لاطه الفران، وغادي نبقى ندير بالحبه في داك الشكلاط، وغادي نحط على ديك اللاطه حتى كنكمل الكمية اللي عندي كاملة بالشكلاط، ونخليها حتى تجمد البنات. دابا راكم عارفين الحال شوية سخون، الا كان عندكم بحال هكا ديروها في بلاطو وديروها في المجمد. انا خليتها على برا حتى جمدات وراه عطات واحد الشكيل غزال البنات، جا رائع. ونتمنى من الله هاد الشكيلات هادو يعجبوكم، ونتمنى هاد العيد يدخل عليكم بالصحة والسلامة يا ربي باش ما تمنيتو. الا عجبكم الفيديو بارطاجيو مع العائلة والاصدقاء، واللي مازال ما عمرها دخلت القناة ديالي دير like ودير تبرك على الجرس البنات، بحال تجيها توصلكم كل جديد، اي حاجة جديدة درتها كتعمل فائدة البنات. ثم كما كتشوفوا معايا حتى غنسالي الكمية اللي عندي كامل ديال الشكلاط اللي عندي، حلوة اللي غندير في الشكلاط، وغادي نقدمها معكم. نخليها حتى كتجمد. طريقه سهلة ومبسطه البنات، راه ما فيها حتى شي تعقيدات، الفيديو شارح نفسه. ها نتوما كما كتشوفوا الشكل كما شفتوا معايا كي جا شكل كي الحبة القوانيت، جا رائع جا غزال. والوريضه ديالنا جات حتى هي غزاله، جات مشوكه، راه ما ضاعفش الحجم ديالها نهائيا، بقات هي وبقات هكاك الشكل ديالها. نتمنى من الله هاد الفيديو هادي يعجبكم البنات. الا عجبكم بارطاجيو البنات، الله يسهل عليكم، وبسلامه عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله.